كوكو، مرحبا بكم في هاد لا فيديو اللي غادي يكون فيها الشرح ديال طابلو دو ريبارتيسيون دي شارجز انديريكت في كونطابيليتي اناليتيك بيان سور. قبل ما نبدا بغيت غير نشير لواحد الحاجه، هي ان هاد لاشين هادي ما متخصصاش في جيستيون اولا في ليكونومي. السبب الوحيد اللي خلاني ندير هاد لا فيديو واللي يقدر يخليني ندير دوطخ فيديو هو المشاركه، شي حويجات اللي فهمتهم بواحد الطريقه سهله. حيت انا بعض الخطرات كنمشي تنقلب سور انترنت سور يوتيوب باش نفهم شي حاجه، وملي كنلقى الشرح وتنلقاه مبسط وداكشي كنفرح. بغيت ندير نفس الحاجه، وكنتمنى هذا الشرح اللي غيكون في هذه لا فيديو يكون مفيد لكم. نبداو. دونك نشوفوا l'exercice. Une entreprise fabrique à partir d'une même matière première M deux produits. P1 dans l'atelier 1 et P2 dans l'atelier 2. شركة اوكي كتنتج لنا من نفس المادة الخام M جوج ديال المنتوجات. عندك P1 في l'atelier 1 ou P2 في l'atelier 2. Vous disposez des données suivantes concernant le mois de mai de l'année N. يعطيونا des données. ستوك au 1 5، يعني في الاول ديال الموا 5 الموا مي عطانا ستوك مزيان. عندك achat de matière première M، شحال شرينا ديال الكيلوات وبشحال. ندير ديريكت اليد العامله، يعني عندك واحد العمال كيخدموا واحد العدد ديال السوايع وكل ساعه عندها الثمن اللي كيتقاضاه هذا العامل هذا. مزيان. عندنا شارج انديريكت، هو داك الطابلو اللي غادي نخدموا عليه. عندنا اونيتي دوفر اي طو دو فري. بعض الخطرات ما تيكونوش في ليكزارسيس حيت كيكون زادهم ديجا البروف زادهم في الطابلو. اوكي. هنايا غير زادكم هاد الطاش هادي باش نتوما تزيدوهم للطابلو، غادي نوريكم كيفاش. اوكي. consommation de matières premières, production du mois, vente de produits finis. good. نرجعو دابا للطابلو. في هاد الطابلو كنشوفو تي ار بي. تي ار بي معنيتها توتال دو ريبارتيسيون بريمير. هاد توتال دو ريبارتيسيون بريمير كيكون معطي حنا ابخي غادي نحسبوا واحد توتال دو ريبارتيسيون اخر وغادي نشوفوه اونصامبل. دابا باش نفهموا كيفاش غنخرجوا هادوك العلامات استفهام وهادوك النسب المئويه، سهل بزاف. غادي نحتاجو شويه ديال الايماجيناسيون باش نبقاو عاقلين على الطريقه. داكوغ. دونك هانتوما تخيلوا معايا بحال كاينه واحد الطياره الفوق. اوكي. غادي ينقص منها واحد بالمظله غيطيح على انرجي موراها على 26400. غادي ينزل حتى النسبه المئويه اللي عندنا، ما غاديش يوقف في العلامه 20% وغادي يمشي لليسار، غيديه الريح فين الانتروتيان. فهمتوا؟ دونك السهم غادي يكون نازل بحال هكذا وغادي لليسار. عاوتاني واحد الطياره غينزل منها واحد بالمظله ديالو غادي يطيح على entretien. سي بون. غيطيح على entretien، غيطيح على 15000، غيطيح على 10%، وغادي يديه الريح اليسار غادي يمشي لينيرجي. بالنسبه لي ما بقاش عاقل على النظمه كيفاش يخدمها، يعني بالضربه غادي نخدموها. قلنا انرجي كتساوي لنا 26400 زائد 20% entretien. كما قلت لكم السهم غادي نازل وغادي لليسار، بقاو عاقلين على هادي. entretien كتساوي لنا 15000 بلس 10% d'énergie. énergie. دونك غنختاروا اما انرجي اولا entretien باش نخدموا عليها. ناخذ انا انرجي هي 26400 زائد 20%. entretien كيعني اننا غنعوضوا l'entretien بالعدد اللي كتساويه اللي هو 15000 بلس 10% énergie. مزيان. تساوي غنكتبوا 26400 زائد 20% مضروبة في 15000 اللي هي ماشي
هي 3000 بلس 20% مضروبة في 10%. انرجي هي 0.02 انرجي. اوكي، نجمع هاد الجوج غيعطيونا 29400 زائد 0.02 انرجي. دونك هادي غنرجعوها لهنايا. دائما ملي غادي تكون عندنا 0.02 انرجي اولا اي عدد غيكون عندنا هنايا انرجي اولا كيعطيو اسماء مختلفه بعدا، هنايا راه متيبقاش دائما انرجي اونتروتيان. يعني 0.02 انرجي دائما ملي غادي نردوها هنا غنديروا لها واحد ناقص داك العدد اللي هو 0.02 انرجي، غتبقى هنايا 29400. يعني هذا هو اللي حسبناها، واحد ناقص 0.02 انرجي هي 0.98 انرجي. غيبقى لينا 29400 هذه غنردوها هنا، دونك كنقسموها على 0.98. دونك انرجي كتساوي لنا 30000. بون 30000 احنا لقينا انرجي. دونك رابيدمون فين نكتبوها علامه استفهام. دائما غنديرو هنا ناقص، انا غنشرح لكم علاش ناقص 30000. دابا غادي نخدمو دابا اونتروتيان. داكوغ اونتروتيان ساهل. دابا داكشي اللي بقى لينا ساهل. جو اونتروتيان قربت طيح صعيبه. دونك اونتروتيان هي 15000 بلس 10% انرجي اللي ديجا حسبناها اللي هي 30000 تساوي 15000 بلس 10% فوا 30000 اللي هي 3000 كتعطينا 18000. دونك لونتروتيان كيساوي لنا 18000. فين نعوضوها؟ غادي نعوضوها في علامه الاستفهام ديال لونتروتيان. شنو قلت لكم؟ ناقص دائما ناقص 18000. غادي يبقى لينا غير التعويض. شنو هو اللي غنوصلوا لهاد ليطاب؟ دائما سيروا نيشان. اوكي، دائما سيروا نيشان هكذا. هذه هي اللي كتفرق على هذا الصف وهذه هي اللي كتفرق على هذا الصف. دائما سيروا هكذا. دونك 30000 مضروبه في 10% مقسومه على مضروبه في 10 مقسومه على 100 مضروبه في 20 مقسومه على 100 في 40 مقسومه اكسيتيرا. يعني نفس الشيء غنديروها ل 18000 غنضربوها في 20% 10% اكسيتيرا ونبقاو غنعوضو. انا ديجا حسبتهم. دابا ملي سالينا داكشي اللي مطلوب منا غادي نزيدو واحد توتال اخر. في الاول كان عندنا توتال دو ريبارتيسيون بريمير، دابا غادي يولي عندنا توتال دو ريبارتيسيون سكوندير ما كيكونش معطي لكم، نتوما كتزيدوه في الطابلو. هاد توتال دو ريبارتيسيون سكوندير مقسم على جوج، يعني في السونتر اوكسيليير فدوك اللي لقينا انرجي اونتروتيان. كنعاود نذكركم ان ماشي ضروري تكون سميتها انرجي اونتروتيان، تقدر تكون سميه واحده اخرى. عقلت قلت لكم ديروا ناقص، درنا ناقص 30000 ياك. هادوك جوج الاعداد الاخرين الا جمعناهم خاصهم يعطيو لينا نفس العدد اللي هو 30000. باش ملي غناخدو 30000 ناقص 30000 خاص التوتال دو ريبارتيسيون سكوندير يساوي صفر. فهاد جوج الخانات انرجي و انتروتيان خاص التوتال دو ريبارتيسيون سكوندير يساوي صفر. ملي غادي نجمعو الاعداد الاخرين بحال هنايا 26400 زائد 3600 غيعطينا 30000 اللي هي صفر. ولا ميم شوز غنديروها الانتروتيان.
بالنسبة للسونتر برينسيبو اللي فيها approvisionnement atelier 1 atelier 2 distribution غادي نجمعوهم عادي، يعني غادي نجمعهم طول، غنهبطو approvisionnement 20,000 هكذا نازلين زائد 6000 زائد 1800. داكشي اللي كيعطينا هو total de répartition secondaire، وكنديرو لا ميم شوز بالنسبة للأخرين atelier 1 atelier 2 وبالنسبة للديستريبيسيون حتى هي. دابا ملي سالينا طابلو دو توتال دو ريبارتيسيون سيكوندير غادي نرسمو بلاصه ديال خانات هنايا دائما 3 بالجهه ديال السونتر اوكسيليير بحال هكذا، متيكونوش مقسمين الا في سونتر برينسيبو تنقسموهم تيكونو هكذا. هنا تيكون ناتور d'unité d'œuvre. هنا nombre d'unités d'œuvre. هنا تيكون le coût des coûts d'unité d'œuvre. Donc nature nombre coût. بالنسبة للناتور d'unité d'œuvre اما تيكون عطيهم لينا البروف، سينو كنرجعوا لي دوني بحال هنا كتشوفوا في ليكزارسيس. هانتوما عطيني لنا ابروفيزيونمون، يعني من تحت لابروفيزيونمون شنو غنكتبوا، تحت الاتوليي شنو غنكتبوا اكسيتيرا. دونك تنرجعوا للطابلو ابروفيزيونمون غنكتبوا من تحت منه، يعني في nature d'unité d'œuvre غنكتبوا كيلوغرام de matière première achetée. D'accord. من تحت l'atelier 1 غادي نكتبوا heure de main d'œuvre directe، donc l'abréviation HMOD. بالنسبة للاتelier 2 la même chose، حتى هي heure de main d'œuvre directe. بالنسبة للديستريبيسيون عطينا في l'exercice 100 درهم ديال chiffre d'affaires، 100 dirhams de chiffre d'affaires. انا غنشرحلكم هادي. بون ملي غنوصلو للنومبر دونيتي دوفر، يعني النومبر شارح راسو، يعني غنشوفو شحال لو نومبر. كنرجعو ليكزارسيس كيلوغرام دو ماتيير بروميير اشتي، شحال كومبيان اون اشتي دو كيلو. دونك خدينا 15000، كنجيو تنكتبوها 15000. بالنسبه لور دو مان دوفر ديريكت ديال لاتولي 1 كنرجعو ليكزارسيس، شحال عندنا ديال لي زور، عندنا 600، كنجيو تنكتبوها. لا ميم شوز بالنسبه لاتولي 2 كنرجعو تنلقاو 200، تنجيو تنكتبوها. فوالا. بالنسبه للديستريبيسيون غنوريكم كيفاش غادي نحصلوا على 100 درهم ديال شيفر دافير. دائما ملي غنشوفوا شيفر دافير غادي نرجعوا لي دوني وغنقلبوا على فونت دو برودوي فيني. هانتوما كتشوفوا كناخذوا 16000 مضروبه في 15 درهم ياك، زائد 3500 مضروبه في 25، والمجموع غادي نقسموه على 100. نرجعوا للطابلو باش نفهموا اكثر. دونك قلنا عندنا شحال من اونيتي، عندنا 16000 بشحال لونيتي، يعني كل اونيتي شحال 25 درهم، غنكتبوا مضروبه في 25، زائد بالنسبه لبي 2 عندنا شحال من اونيتي 3500 مضروبه في شحال، يعني الثمن ديال كل اونيتي هي 25 درهم. ملي غنحسبوا هادشي كامل داكشي اللي كيساوي غادي نقسموه على 100. انا ديجا حسبت عطاتني 3275. بالنسبه للكو دونيتي دوفر ولا دابا قضيه سهله، غادي تمشي التوتال دو ريبارتيسيون سيكوندير اللي هو 27800، غادي نقسموه على لو نومبر دونيتي دوفر اللي هو 15000. 27800 مقسوم على 15000 هي 1.85. غنكملوا بنفس الطريقه.
كنمشيو total de répartition secondaire داكشي اللي عندنا كنقسمو على لو نومبر d'unité d'œuvre كيعطينا 123 ايوا finalement 10,62. احنا دابا سالينا طابلو دو ريبارتيسيون دي شارج انديريكت. كنتمنى يكون شرحي واضح. بقى دابا دوك لي زيتاب اللي كندوزو منهم باش نوصلوا للريزولطا اناليتيك فيه دي طابلو حتى هو غادي نشرحو. كنتمنى لا فيديو تكون عجبتكم، خليتكم على خير، باي باي.